اختراق جيميل محدد. نروح على الانترنت او جوجل كروم، نفس الشي. نبحث، نكتب تغيير رمز جوجل مثل ما مكتوب عندكم يمي تشوفونه. نروح على اول خيار اللي هو تغيير كلمة مرور لحساب جوجل وإعادة تعيينها. نروح على هل نسيت كلمة المرور، ندوس عليها، يطلع لنا هاي الصورة، مشكلات تسجيل الدخول. ندخل عليها، ننتظر شوية. هل تواجه مشكلة في تسجيل الدخول؟ نعطيها لا أعرف كلمة المرور، نكتب اسم الحساب. اللي هو هذا، ندوس متابعة، نسوي الاختبار. اختبار غلط، نسوي اختبار هذا سهل. نجي نعطيها لا أعرف كلمة، ادخل آخر كلمة تذكرها، نقول لا أعرف، نعطيها لا أعرف. هم، مو طبعا هو الجيميل أكيد مو موبايل، نعطيها لا يمكن وصولها للهاتف. نجي هنا يقول لك متى آخر مرة تمكنت في تسجيل الدخول إلى حساب جوجل. نجي اكو ذني طبعا دون الحاجة تروح الفيس إذا مربوط على الفيس وتشوف آخر صورة شوف نشرتها، وهاي ذني مزورات من الشركة، أو تكتبها فبراير اليوم مثلا 2 2016، 2016 العفو. أو متى أنشأت حسابك، هاي مهمة لازم تكتبون نوفمبر أو 2015. ذن المزورات شوف ما هي كلها غلط. مبروك عليكم الحساب، تم اختراقه، وارجو الاشتراك في القناة واللايك ونصلكم احسن حنشر منشورات عن اختراقات والعاب وهاي. اشتركوا بالقناة رجاء.